ربي بس اليوم شيل المستحى عني، لان صار لي سنتين اقعد هنا بهذا المكان واقابلها وما اقدر اصارحها. يعني شو وقت ابقى انا استحي؟ بس شوية تطير المستحى عني. اخ بويا شلعت قلبي. اجت يوم ايش طالع اليوم؟ اليوم اصارحك جايك. السلام عليكم. معقولة خرسة ما سلم؟ السلام عليكم. شو السالفة غيروا السلام؟ خلنا نقول لها hello، هن يحبن الهلوات هاي البنات. Hello. Hello. خرب. قالت لي hello خرب عمي. زين ممكن نتعرف؟ لا مو ممكن. شكرا، انا اسمي عباس وانتي؟ هاي شبيك؟ مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ها حلو زين. احب اتعرف عليك. زين انت وين بيتكم؟ وانت شو عليك؟ ها زين قريب علينا، احنا بالفرع الثاني. احب اتعرف عليك، انت يا برج؟ انت شو عليك يا برج؟ احب اتعرف يعني يا برج انت؟ برج الثور. حلو، وانا برج الهايشه. اشاقه وياك. لا زين ممكن هذا اخذ رقمك؟ شنو؟ لا مو رقم الاسعاف، لان حاجة دوم متخربط عندنا والله. زين اطلب طلب اخير؟ اي قول تفضل. احب اتعرف عليك، يعني شيء ما بيها شيء يعني. مو قلت لك مو ممكن نتعرف؟ ليش ايش بيها فالود؟ ما بيها شيء، شوفيني شاب وانيق ومرتب ومبدل وهذا مرتاح يعني. ايه انيق، بدي اشوف شعرك اقرع. شاش بيده قرع فالود يا ابو خريان، شبينا الحمد لله والشكر رب العالمين، الحمد لله والشكر. هذا الوقت الاقرع ما يعيش بالعراق. شبي بس بسيط، انا اروح وارجع لك ولا اتعرف عليك غصبا على راسك، بس انا اعرف وين رايح هسه. يا ابويا صدق كذي اريد اخذ الاحمر يا الازرق، يا يطلع شعري بساعة، كون واحد يطلع بيومين. ها شنو؟ ذن اخوات؟ شو اسمك انتي؟ لا مو اخوات، شو بالله؟ هذا مو حلو، ناخذ الوردي. عمو وين راح هذا اللي ارجع؟ هلا عمو شلونك؟ تفضل. انت تفضل عمو، انت عندك شعر انا ما عندي اصلع والله. تدلل يا حبيبي، تريد شعر مثل شعري؟ بعيوني صار. استاذي انتم مركز اوجان؟ اي حبيبي احنا مركز اوجان وبالخدمه، قل لي. بروح ابوك عمو، يعني تقبلها انت صاحبتي اروح يمه تعايرني تقول لي الاقرع، يعني ايش بيه اقرع؟ والله كل شيء ما بيه. انا الشعر عمو يعني والله جايب وياي مشاطه اثنين، مشاطه اثنين جايب انا وياي بس كل يطلع لي الشعر. صدق كذب، اليوم اخلي صاحبتك هي اللي تسحب وراك، تعالوا وياي. And now you've got yourself something funky. ممكن نتعرف؟ لا ما ممكن. نسوان ما يقبلن بيا.